اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ رب دايما تكونوا بخير وبأحسن حال. حطوا لي بقى لايك للفيديو، لو بتشوفوني لأول مرة يا ريت تشتركوا. النهارده هشارك كده معاكم روتين يوم الأجازة يا جماعة. والله العظيم انا كنت كسلانة جدا على التصوير، وبعدين قلت قومي يا بنتي يا مروة، قومي شوفي وراكي ايه، وصور لهم كده فيديو كده زي العسل، عشان هما يستاهلوا ان انت تتعبي علشانهم ولا تبخلي عليهم بتعبك. قلت بقى ايه لما اروق كده معاكم البيت، علشان خاطر انا بقالي كام يوم بكنس من فوق لفوق، يعني ما بعملش، يعني ما بنضفش تنظيف عميق. يعني بكنس كده، بروح جايبه المكنسه وشفطه كده اي طرف في البيت كله، بروح ماشيه بيها في البيت كله يا جماعه. بس قلت لا، انا النهارده عايزه اشيل السجاد والمشيات اللي في البيت علشان خاطر اكنس كده بالمقشه، لان انا وحشني احساس المقشه ان انا امسكها بصراحه. بس اول حاجه بقى ايه عملت كده، بنفض كده كل المخدات اللي في البيت بتاعه الانتريه، وبنفض برضو الفرشه اللي انا حطاها دي. الكفرات يا جماعه بتاعه اللي بتحطوها على الانتريه او على الركنه بتاعتكم دي، والله العظيم دي كنز بجد، بتحافظ جدا جدا على نظافه الحاجه. يعني بتخلي كل حاجه عندك تفضل نظيفه زي ما هي. ولكن يعني انا عندي مثلا الانتريه من تحت بيلمع ابيض زي ما هو، بس الاحرف اللي بنركن عليها او الاولاد بيحطوا ايدهم عليها، هي دي اللي بتكون فيها ايه لحمسه بسيطه، بتكون عليها ايه يعني اتساخ بسيط كده. بس الانتريه نفسه من تحت ما شاء الله نظيف، انتوا شايفين شكله اصلا عامل ازاي. فرشت بقى الكفرات اهو بعد ما نفضت كده الانتريهات كلها، علشان خاطر التنفيضه دي بتغسلني كده من جوه. شايفين؟ بس ما فيش اسهل من كده، ما خدتش معايا، ما كملتش يمكن 3 دقايق في الصاله دي وانا بعملها. يا ستي قولي بالكنس بتاعها 5 دقايق، ان انا اكنسها وانفضها وكده 5 دقايق. ونفضت برضو الكرسي ده، بحب اقعد عليه كده، بحب اقعد عليه وانا فاتحه لايف، دايما بتشوفوني على التيك توك لايف وانا قاعده على الكرسي ده. بس فرشت عليه المصليه كده ايه، لكن لما باجي اقعد عليه ما بقعدش طبعا على المصليه، يعني انا حطاها كده علشان لما نعوز نصلي تكون قدامنا. هشيل بقى السجاده اهو، دي بس اللي شلتها، لان السجاده التانية دي اللي تحت الركنه والانتريه دي صعبه جدا جدا في الشيل يا جماعه. يعني حرفيا انا وسليمان لما بنيجي نشيلها بتكون عايزة 2 معانا تانيين يعملوها، يعني 2 يرفعوا الحاجة و2 يزقوها كده علشان نعرف نظبطها. صعبة في الشيل بصراحة. بس دي بتبقى بالنسبة لي سهلة، دي والمشايات بقى اللي في البيت، اللي عند الشاشة واللي في الطرقة واللي عند المطبخ، دول بالنسبة لي سهلين جدا. طبعا الأولاد لو شايفين روسهم كده في البرندة اللي برا دي كانوا بيلعبوا، قلت لهم العبوا بقى انتوا مع نفسيكوا وسيبوني كده، مش تخيلوني، يعني ما تفضلوش داخلين طالعين داخلين طالعين علشان اخلص واخلص كده كل اللي ورايا، ومش تدخلوا تراب تاني، لان الحته اللي بره دي طول ما هي رمله مش متبلطه، فدايما بلاقي تراب في البيت، دايما مش عارفه اعمل ايه في الموضوع ده. يلا هانت يا جماعه، هانت اقسم بالله. لما ركبنا البيبان انا حاسه بكميه راحه نفسيه فظيعه، تحسوا في هم كده وروح. يا رب عقبالي الحاجات الباقية يا رب. بالله عليكم انا عايزة دعواتكم معايا الفترة دي، وعايزة كده دعمكم كده الفترة دي، لان انا اصلا محتاجة دعمكم جدا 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 معانا، باللايك والشير والكلمة الحلوة والدعوة الحلوة، هو ده دعمكم ليا يعني اللي انتوا تقدروا عليه. فاللي يقدر على حاجة ما يقصرش معايا من الحاجات دي بالله عليكم. وهمتكم علشان برضو نوصل ل100,000 كده، علشان خاطر نجيب الدرع بإذن الله، ونعمل كده حفلة حلوة كده. عايزين نفرح يا جماعه، تحسي والله العظيم من كام يوم كده بقول لسليمان، هو ليه ما فيش فرح كده الواحد يحضره؟ ليه ما فيش مناسبه حلوه مثلا حد يعزمنا عليها نحضرها؟ الواحد حاسس ان هو عايز يطلع من المود اللي هو فيه ده، عايز يحضر اي حاجه او اي حاجه تحصل بصراحه. فقال لي هنعمل ايه، لقيته هو يا عيني برضه نفس كلامي والله العظيم. يعني لما انا بقول له كده بقول والله الواحد عايز يحضر اي مناسبه حلوه كده يفرح فيها، فبجد الواحد عايز يغير مود كده. هلم بقى الكنسة اللي انا كنستها دي بالجاروف كده. خلاص هجيب بقى الفرشة، بس كنت بنفضها طبعا من اي تراب تاني. هو الفيديو وقف كده ليه؟ انا حاسه ان في تقطيع كده في المونتاج، صح؟ مش عارفه في ايه التقطيع البسيطه اللي بتحصل لكم دي، معرفش بقى عيب في ايه بصراحه.
كده خلصت الصالة. شايفين طبعا لو هتاخدوا بالكم شنط الاولاد محطوطة على كرسي الانتريه، ملهمش مكان يا جماعة، ملهمش مكان. اوضة الاولاد عندي صغيرة جدا، فهم يا دوبهم بيتحركوا فيها، فشنطهم بصراحة اللي زي كده انا مش عارفة احطها فين، فرصها كلها كده جنب بعضيها على الكرسي ده، وشكلها مش مضايقنا يعني. نحطهم على جنب كده، اللي عاوز يذاكر بيجيب يذاكر. فهم محطوطين جنب بعض لان الاوضه ضيقه زي ما بقول لكم. طبعا سليمان بقى جاب لنا فطار وجاب لنا لحمه، جاب لنا فطار علشان خاطر نفطر، جاب طعميه سخنه كده وعيش سخن. فقلت له يلا يلا يا سليمان، كنا جعانين بصراحه. فبرضه بوريكم الصاله اهي شكلها عامل ازاي. هو جه كده قطع عليا التصوير، بيقول لي انت كل ما ادخل عليك المطبخ الاقيكي عايزه جلابيتك ميه. حطيت كده بقى العيش وحطيت الطعميه وجبنه رومي جبتها كده من التلاجة، وهنحط بقى المخلل الزيتون الخطير الرهيب بتاعي اللي شايفين الفظاعه، شايفين الرهابه يا جماعه، شايفين اللون، شمين الريحه. طيب انا شميت لكم واكلت مكانكم والله. طبعا اوعوا عمركم في حياتكم تكونوا مخللين اي نوع من المخللات وتجيبوا بايديكم المخلل. اسرع حاجه تبوظ معاك المخلل هي الايد. دايما كده هاتي بمغرفه زي ما انا بجيب او بمعلقه، ولكن الايد دي والله العظيم بتودي المخلل في داهيه. طبعا احنا حطينا بقى، محدش يقول الاكل شويه، هو كل واحد حبايه برغيف كده يا جماعه، لان انا كنت هطبخ يعني، فكل واحد حبايه طعميه برغيف كده يعني ايه. ده فطاري انا وسليمان، لكن الولاد انا كنت مأكلاهم اصلا يعني، اول ما بيصحوا بياكلوا. طبعا كلهم كانوا قاعدين كده يشوفوا سليمان هيعمل السندوتش ازاي علشان يعملوا زيه، كلنا كنا بنبص عليه علشان نعمل زيه. راح فاتح الرغيف لجوه كده وحط فيه الطعميه، وراح حاطط عليه الجبنه الرومي. بقول له يا سليمان في حد بياكل طعميه على جبنه رومي؟ انا عمري اقسم بالله ما شفت الحركه دي يعني ابدا. يعني طعميه على فول ماشي، طعميه على بيض ماشي، طعميه على سلطه ماشي، انما طعميه على جبنه رومي او ممكن طعميه على جبنه خزين، الجبنه البيضه الحادقه دي انما جبنه رومي لا. حتى اياد اهو جاب الرغيف وبيقلده اهو، كلنا هنقلده، بس انا ما حطيتش جبنه رومي بصراحه. انا بقى قمت كده سبتهم بصراحه بياكلوا، انا اكلت كده الرغيف بتاعي على السريع علشان خاطر كنت عايزه اخلص من اللي ورايا، عشان لسه اصلا يومه طويل، مش هو التصوير اللي انتوا شفتوه بس يعني. فقمت كده ورحت جايه مروقه الاوضه بتاعتهم. انا كنت قبلها بيوم مغيره الملايات، فما كنتش عايزه اغير الملايات يعني، الحمد لله الملايات كانت نظيفه، بس كنت بنفضها كده وارجع افرشها تاني. طبعا مش دايما ان انا اللي بعمل كده بصراحه، الاولاد معظم الوقت هم اللي بيعملوا اوضتهم مش انا يعني، هم معظم الوقت اللي بيروحوا عاملين اللي انا بعمله ده يعني. اياد وادم يروقوا السرير، وليندا وريان يروقوا السرير. بس قلت لا، انا مش هتعبكم في اليوم بتاعكم بتاع الاجازه ده، انا عايزاكم ترتاحوا فيه، وكفايه لسه مذاكرتكم اللي هتذاكروها اخر النهار. فانا هروق لكم بقى الاوضه. وكنستها طبعا اهو، كنست ورا الباب، اي ورقه بقى واي حاجه بطلعها كده. لقيتني نسيت اعدل المخدات دي، فدخلت عدلتها تاني، كنت ناسيه اعدلها اهو. اوضتهم بقت نظيفه، وطبعا هدوم المدرسه بتاعتهم اهي حطها لهم على الكومودينو كده علشان يلبسوها بكره، بس لسه هكويها، بس مش هكويها الا قبل ما يلبسوها، مش دلوقتي، لان لما بكويها وبركنها زي كده والله بتكرمش تاني. دخلت على المطبخ، طبعا كنت حاطه بقى الشاي على النار علشان نشرب بقى بعد الطعميه اللي اكلناها دي، بس ما كانش عندي ولا كوبايه نظيفه، كل الكوبايات كانت في الحوض يا جماعه. ما هو مش كان مواعين كتير، هو يظهر لكم ان مثلا المواعين كتير لان الحوض صغير، ولكن ما كانش عندي مواعين كتير يعني، هما الكوبايات وكم معلقه والطبق البلاستيك الكبير ده وخلاص على كده، مفيش مواعين. بس مش عارفه ليه المطبخ هو اصلا عشان صغير، فلما بيتكركب فيه اي حاجه بيديني ايحاء كده ان كل حاجه فيه متكركبه، لان حجمه مش كبير. شايفين غسلت على السرير، ما اخدش معايا اصلا اي وقت. كوبايات كلها كانت مش نظيفه، وحتى كوبايات الكولمان الاتنين اللي هناك دول البلاستيك دول بتوع الكولمان يا جماعه. على ما عارفين، على ما غسلت شويه اللي انتوا شايفينها دي كان الشاي طلع، ما اخدوش معايا اي وقت. عرفوني بقى انتوا بتقضوا يوم الاجازه ازاي وبتعملوا في ايه،
وبيمشي معاكوا ازاي؟ يعني بتطلعوا برا مثلا تفسحوا اولادكم، ولا بتقعدوا في البيت تعملوا لهم اكلة حلوة، ولا بتروحوا على حد من قرايبكم؟ عرفوني كده. وزي ما بقول لكم همتكم على 100,000 يا جماعة، ما عادش لنا الا شوية بسيطة والله العظيم. يعني انتوا بصوا كده، يمكن 6000 مشترك، يمكن اقل كمان. فهمتكم كده. غسلت بقى الصينية اللي كنا بنفطر عليها اهي على السريع، ما اخدش معايا اي وقت. وهغسل برضو الحوض، السلكة الخشنة اللي انا بحبها دي، بحب السلكة الخشنة دي جدا في الغسيل. بحب اغسل بقى الحوض والبوتاجاز. هحط شوية صابون على الفوط دي واغسلها. طبعا الفوط دي بسيبها تتصفى كده، وبعد كده ايه، بطلعها في الشمسة، عشان فوط المطبخ معروفة ان هي بيكون فيها كمكمة كده، يعني لازم تطلع تتهوى، مش يسيبوها كده بميتها. كده خلصنا كل اللي ورانا، شايفين؟ طبعا على ما غسلت في ثانية كان الشاي طلع. الشاي اصلا ما بياخدش وقت، البراد ده بيطلع الشاي على طول. الكوبايات دي طبعا كبيرة، ما لقيتش اصغر منها لما وانا بشتري، فانا هامله الكوبايه لسليمان. وانا ما بحبش ما بحبش اشرب اصلا الشاي في كوبايات كبيرة اهو. البوتاجاز بقى انا كنت غسلاه قبلها بيوم او قبلها بيومين، قبلها بيومين. فهو كان نظيف يعني نوعا ما، بس كان عايز امشي عليه الفوطه كده من العيش بقى بتاع الرده ده اللي على العين. وطبعا العين اللي انتوا شايفينها السودة دي، والله دي من الشاي يا جماعه. كان يعني انا وسليمان نعمل شاي، يقع الشاي. هو سليمان بصراحه اكتر هو اللي بيعمل، فبيروح موقع كده شاي على العين، فيروح محروق زي ما انتوا شايفين كده. فانا قلت لا، انا مش قادره ادعكك ولا ادعك عيونك ولا ادعك الحوامل، هو انا بس همشي عليك الفوطه كده، وانت كده كده نظيف يعني نوعا ما، مش عليه اي دهون ولا اي حاجه يعني. قلت بقى ايه، لازم كده ادلعكوا. ما هو لو ما كنتش انا هدلعهم، مين هيدلعهم يا جماعه؟ عملت لهم بقى فشار. كان عندي ذره فشار دي كنت جايباها من فتره، وحطيت عليها شويه ملح، وبقلب كده الزيت بالملح وبس، وبروح مغطيه. اسيب النار عاليه في الاول، وبعد كده اروح مهدياها علشان خاطر ما يتحرقش. في ثانيه، ما خدش اي وقت الصراحه. اسرع حاجه ممكن تعملها لاولادكم الفشار. والحله اتملت زي ما انتوا شايفين اهو. انا مش متخيله الحله دي لو ما كانش متغطيه كان اللي حصل. كان زمان بجيب فشاره من السعوديه، وفشاره من الكويت، وفشاره من الاردن. كان زمان اتوزع على كل البلاد. فضيت بقى كده، والحله ما فيهاش ولا واحده مش معموله يا جماعه، كله اتعمل. شايفين؟ لان زي ما بقولكوا هديت النار شويه علشان ما يتحرقش، وكله برضه يتعمل في نفس الوقت. الصراحه الاولاد فرحوا جدا جدا بطبق الفشار ده، هم اصلا بيحبوه. حتى انا وانا صغيره كده كنت احب دايما الفشار ده نعمله، وكنت اخليه حادق كده شويه، مش حادق قوي يعني، بس كنت بحب احط شطه مع ملح وهو بيتعمل، بيبقى خطير والله العظيم. هتقولي فين يويو؟ يويو كان بيغير هدومه علشان يجي ياكل معاهم. هم على فكره اكلوا قدامكم اللي اكلوه ده والله العظيم. وانا مشيت المطبخ اعمل حاجه ورايا، لقيت ادم بيقول استنوا يويو لما يجي. حط لي بقى لايكات، ومع الف سلامه.